اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. السلام عليكم حبوباتي الغاليات، نتمنى تكونوا بخير وتكونوا في صحة جيدة ويلقاكم هذا الفيديو فرحانين ومهنيين. شوف قبل ما نروحوا راكم ناقصين بزاف في التفاعل، على بيها ما وليتش نحط لكم وصفات، يعني وليت نعيا والمونتاج. وشفتوا لي الخانة اللي في اول الفيديو، يعني نمونطي ماش تبغي تخليني نصور، راهي تغبني بزاف. هيا ومن بعدها نحط الوصفة وما نسيوش التفاعل. المهم اللي يبغوني خلوا لي j'aime و commentaire و abonnez شابه كيما نتوما. شوفوا الشيرات اللي مجيتكم بالحلاوه، يعني هذه تحلية اول رمضان، عائلية بنينه. شوفوا بنتها بنه اقتصادية بالبزاف. عندنا زوج تاع يايوت بنينه، يعني هذا اللي يجي نص نص، نزيدو عليه كاس ناقص 17 شونتي، نزيدو عليه نص كاس تاع حليب يكون normal، ماشي دافيه، ماشي بارد. شيرات شانتيي remarquيت حاجة فيها وغادي نقولها لكم باللي chantilly impossible يعني ديروا تطلعوها بالحليب بارد ولا الماء بارد، لا خاطش غادي برا، غادي غير تخرجوها برا تنزل. انا رحت درت حليب normal، يعني طلعته normal، طلعته normal يعني بالماء بالحليب يكون حامي. دخلتها في الفريجيدان، كانت طالقه روحها، من بعد دخلتها في الفريجيدان. من خرجتها شفتوها لي في اول الفيديو، يعني متماسكة كيما تاع برا من نشروها في ال pâtisserie. المهم رحت طلعتها، انا ما طلعتهاش قدام كل خاطش ال batteur ما يلحقليش، la prise ما تلحقليش. طلعتها بهذه الطريقة، درت لها les traits تاع الكراميل خاطش يطلقني بنه شابه. من بعد جبت بسكوي ماكاو شيرات، انا ماكاو يعني يخرج top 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 في التحليات. رحت شمختها بشوية حليب وقهوة بلا سكر. درت الطبقة الاولى، يعني درت قابصه complet من تحتها، ومن بعد درت هذيك الكريمة البنينه تاعي، خاطر غادي تجربوا الوصفة وتعرفوا بلي الكريمة بنينه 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 بالبزاف. زيدوا لي هذيك القابصه الزوجة تاع ماكاو شيرات، زعما ماكاو ماشي غالية، وقيلا غير دير 10,000 ولا 8,000. المهم ديروا لي الطبقة الثانية شمخوها شيرات. انا من هذا الاب تاعي يعني في الطبسي عطيته، قال لي هذه pâtisserie وين درتيها في كوشة؟ قلت له لا هذه ماشي pâtisserie، يعني من داخل عجباتها جات كي ال pâtisserie. من بعد ما درت القبصه الثانية من الفوق الخاش درت quantité كبيرة، درت في سني كبير. نتوما نقصوا في البسكوي ولا في السني ولا كيما بغيتو. انا درت تحلية عائلية، surtout راه جاي رمضان، خير ما نروحو نديرو في les verrines ونديرو. وهنا الشيرات قبل ما ننسى تاني بغيت نقول لكم انا درت نص كاس تاع الحليب، ومن بعد ملي شفت الكريمة ثقيلة شوية بديت نزيد، يعني كملتها حتى كاس وربع. يعني الكريمة تاع ال crème dessert كيما هكا لازم ديروهم خفاف باش ما يجيكوش يقهموا. المهم من بعد ليسيتها كيما هكا. شوفوا الشيرات راهم دايرين فيا، انا كنت غير في بنتي تشيطني، ما كنت في داري تشيطني باش نصور. دروك جيت هنايا بنت اختي دارت كيما بنتي ولات تشيطني اكثر منها. المهم من بعد كطبقه الاولى، يعني الطبقة شكون قلت لكم الطبقة الاولى، من بعد من ليسيت هذيك الكريمة كيما شفتوا بغيت ندير لها كاكا، ومن بعد قلت لها ندير هذاك الكاناج اللي بنين بزاف واقتصادي نوعا ما، فيه الحليب فيه الزيت فيه الشوكولا فيه مغرف تاع شانتيي. هذا ما كان درت ديريهم فوق النار، من بعد خليهم شوية يبردوا وديريهم فوق هذيك التحلية. بغيتي تقتصدي على روحك وما كانش عندك هادو المكونات، انا عطيتك الكاناج الاقتصادي وانتيا كيما بغيتي. بغيتي تقتصدي على روحك المكونات اختي ديري كاكاو واعطيها لاولادك ساعة كملوا الاختبارات، يعني وجدي لهم حاجة بنينه. surtout شوفوا كاين اللي جاب النتيجة كاين اللي ما جابش، يعني فرحوا وليداتكم غادي نفلكم تبغيو وليداتكم. المهم ليسوا لي هادوك يعني الشيرات غير ما رانا البرد راه يطلع هاد كيما هكا راه يطلع البخاره. وهنايا قبل ما ندير الكاناش الشيرات رحت درتها في الفريجيدير واحد 10 دقائق ولا، من بعد درتها بهذه الطريقة وجاتني كيما الملفاي، يعني هذيك الحرارة شوية ذوبت لي، يعني ذوبت لي الشونتيي من فوق. بصح شوفوا لي شيرات كيما اول فيديو، يعني كيما هكا شفتوها قاضبه روحها، الشونتيي ما دايبه ما والو. يعني ديروا لي النصيحة بعين الاعتبار تاع الشونتيي، ما تطلعوهاش بالما بارد لا خاطرش غادي ترجعوها في فريجيدير تقصح تخرج على برا. تطلق روحها وتولي كي الماء، يعني طلعوها بالماء يكون عادي من برا ولا حليب يكون عادي من برا وطلعوها به وسيوها، يعني ماكم خاسرين والو، سيوها وعلى ربي. المهم الى اللقاء في وصفات اخرى، سلام.